بالنصر والقبول معلوم هزها حما لا لرجال متواترة صحيحة سندها ما في قول فالغيب جابها من نسل العدلال نبتعني السكر روحاني أجمل لمكان يكشف مخ تلم تلوال جميع من يكذب في مضمع الرسول نبني علي كل حرب للعال الشيخ نسى نخريكي كما حسبول وفاحت المحبة قلبي مطمئن طمرنا للطفة ملكين عليها دول عطمت حرمة العالم فيها شال سلطان تربني ما زال يخلي يقول يا سابق سبقنا فضل الرحمن شكري على احمد الشيخ ربع ترك فالدنيا ما لا يزول حكم الإله ما كره ما فيها مال السامش طال عالم صار عليها دول نبدأ من الجدر يا نهس ولا بصال يخوض بالحجر جد احتمياها السيول من غاص صرطه بطل الفيتال مرشوم باس وصخ عن عينيها الكمول يوبا ينزل ابو مكيفال عبار ذا الحكاية قدامها للعقول من سبد لطف يده من الزيبان شكري على احمد الشيخ ربع تركان فازت جماعتا من دون العرفان ضيع لملكا في وسط الناس فول من جايبهم يدم لهالبنيان بدود قبايا للعبود تصول بالمرور تتقلب كل زمان حصر عدد دخل للطايح والنزوان يا شر من عليهم حيث غضبان شكري على حفظ الشيخ ربع تركا الصحراء والتلول ومني ما هواها سلمها حيران محتنها الغفلة يا ديار من نحول بزعطي فيها شيب الولدان على أشخير شاطي بطر يا من تقول لم تنضى ربا بركيز الضوطان عندي محبة حمد دائرها رسمول هيا ساعتي أطول الزمان بيني وبين شيخي يا ربي لا تقول أنت الكريم صاحب فضل حسان شكري على أحمد الشيخ ربع تركا سلطان
البدلاء معلوم راو شيخان رفع الكال ربي عطف علينا غار الشال يا رحمة خطى البدلاء معلوم راو شيخان رفع الكال ربي عطف علينا غار الشال رب العز زغرى صغط طوالا بالعز والنصر من فضل الرحمن يملبس المكاره برنوس الذلا الباث في الزواوين جواف مليان تعياته البخبار هما يبانا وبك لم تنبح من لاس الغيبان بهم الا الحسد والغير شكلانا في كل يوم تغرب لك يا سلطان يبخل في العقول على كل مسألة بالقهر ما يدبر واجد الأمر زمان تبكي عليك كل نهار عقالة حصله ويا سيدي حمد غارشان رفيع الطوف علينا غارشان الكتب في طراء مطرح الأمان يوم لصد طبح حاجة النالة لو هاتتنهب من تنقومان لما تكون العمد على زين الحالة كنا معه ساعة في عصر زمان والليت يا الغالي ضد المنوالة منسب الشرف على النبي العدنان نكروا على أحمد نصنا من جهالة في راس الكلم تامى فيها ختلان متواتى من علوم الملزولة صحيح للسند من لسن العدنان رفيع الطوف علينا ظهر الشام كريم ياتي من غير اشحال ذهبك كنوز وقد ضيعت لالا في معدن الحجر يرجح في الميزان طرش باس وسطات اللي هروانا مجعفر المخالف شبك الامزان يسرج على الاحبار نوض حال حالا من ضيقة الرسل ما يخفت بالشرنان البوم ما عانت طير الثقالة الفارق بينهم من نفعالبان كالصيد زهر تماض مع زلزالة لو هم قامت قرب بإمكان لو هم داشا من دين بشالة قبل الحقيرة يرمح فقدان رفيع الطوف علينا غار الشام كذب يا طرف في فم الثعبان من شاقي اصبحنا تدنيها لجانا معلوم في الغريق يظهر لتعيان بحر الفلوك فيها الياقوت احزانا
بطنه نبت الجوهر والمرجان غفلات ما يقيسوها إلا البوهانة محيط لا يتقايس طرف الوديان يقرر موصي نصخ وكل رسالة يعرف حقائق تفسير القرآن وصل الشباح جند في وسط مالا بقاها ملعون خروج الذبان من سر الاسم العظام شوفها يتغالى لانوار ليه تخشى قلب المطمان ربيع الطفا ليلها خارشا سلطان الدالة اللي شاوروها رجال الديوان في كل يوم عليه النوبات توالى 400,000 لكان فلان 10 خلاف تحمد زين الرسالة مباكر خلفا والسيد عثمان 6 بالعربة زادوا في خيالا عمر الخطاب وعلي راعي السرحان عظمت حرمة الشهادة الفضالة هتكون دنا من غير على لشحان فرسان في العرب زينين التحمالة لد على قلوب الكفار شان ربيع الطوب علينا غال شان هي المعظمة في منطق الإنسان ظهرك شايفة من مك البسملة معلوم يخرق العادة في البيان صحيح من ثراية جيش العدالة وريشي وهاشمي من بني عدنان يمسح للملوك وين ولدت سهالة يبرد الصلاة من بعد الطغيان الأجواد سلموا راد الراس كعالى من كان يذكر حقروها الرايان يبرد الشيوخ ورب الرحالة يشيا رأيهم عمر ما يزيان الله يعطف علينا غار الشام فالدنيا بوخالة بكذب عندك خوار الشيطان يجروا على المخالس مركاح طلالة من كثرة الهجر زادوا في النقصان لبدا وجوههم تتقبح مذبالة تفوث الخزامة شئنهم بلوان بهم إلا الحسد مكنتهم ذا لحالة من حق ذا للطب ذهب ليس يبان إذا كان ربينا ربي تعالى نضحى وإحنا وسيدنا في جنة رضوان وحديت القطب بعبار الكمالة خدامة النبي وصحابة الأعيان ربيع الطوف علينا غار الشام